موجود كان جاب لنا أغراض وكان معيشنا عيشة كويسة، بس هلا بطلع على البنات بالمدرسة لابسات أغراض أحلى مني بالقهر. بدي يكون عندي أب وما بدي شيء. وأنا حرمي إيش بدي أسوي؟ بركض على هذا بركض على هذا، إيش العالم يعني بقبضها تصير لها عايشين عقدنا، يوم بياكلوا يومين ما بياكلوا، بحط لهم لقمة هالخبز. إذا جيران هيك حدا جاب لهم صحن عيش، حدا اعترف علينا بناكل، ما حدا اعترف علينا أكلنا عقدو، والله عقدو. ولد الولد غالي والأب غالي. محمد، محمد حفر بقلبي طاقة، محمد دللته، محمد يا بعد أبوي. قل يا رب ترزقني لأجيب لهالطفل لبس. والله العظيم، والله العظيم إذا بدي أجيب لحالي شيء بقول عمري بلبس من هاي وبلبس من هاي، بجيب لبناته، بجيب لبناته، لكني بناته بنبسط. بقول بيحكي الشايب علي، بقول لي يا ولا ليش هيك كل شيء بتجيب لها العجان؟ بقول له يا ولا كاني مدللات عند أبوي. أنا مريم عندي 4 خوات وأنا الخامسة. أبويا مفقود ما بعرف وينه، وأختها بالمستشفى مشتاقت لها كتير. صرنا 5 أيام ما شفنا أمي. بروح بنلقط حطب ونجيب للصوبة من الدفة، وستة بتعلمنا بقوم بعملهن أكل لأخواتي وبناكل وعايشين. بطلع بالصبح بعمل أكل لأخواتي فطور وبلايم، وبطلع بلم حطب، باخذ معايا سلي وبروح بلم حطب من حوالي الدكان، في قشور بسكويت وبطاطا وهاي بلم لهم وبنجي كل يوم. إذا أنا ما حسنت بروح أخوي الأصغر منه بلم لأخواتي وبيجي وبنحط بالصوبة. أما بالمشفى لأنها أختي مرضانة صار لها 10 أيام ما أخذتها، وست تدخلها خديها بدنا ناخذها أنا وياك مقاطعة ما تفعل. صار لها زمان أختي مرضاني وأخذناها، قام طلع معها جرثومة بالدم، قام الدكاترة صار يكاوروا أمي لأنها طولت على أختي، وبدها تضل زمان بالمشفى واشتقنا لها.